باش تركبوا هاد لافابو في صالون الحلاقة باش يتغسلوا الرجلين. ما عرفتش يسموه البيديكور ولا الميديكور، المهم شي حاجة بحال هكا. طريقه سهله، تتجيب هاد رخامه، تتقف فيها بلاصة الروبيني بحال هكذا، وتتقف فيها بلاصة ال siphon، وتتجي داخله. soit بغيت دير هنايا الرخام، بغيتي دير جليج، ماشي مشكل. المهم تجي داخله بحال هكذا، وتتكون déjà دوزتي ليها l'installation داخل بحال هكا. شوف، دير لها ال vidange ديالها والماء البارد والماء السخون ديالها باش يتبرونشاو مع ال flexible. صافي، من بعد فاش يتصايب هادشي تتفيني هنايا مزيان وتتبرونشي لافابو، ومن بعد تتبرونشي ال siphon. انا غنوريكم من بعد، دابا صعيب عليا باش نبقى شاد الكاميرا ونبدا خدام. غنحاول نقربكم شويه. نشد مثلا هذا، ها هو، نزلتو بحال هكذا. شوف، غندير له السيليكون من التحت وندور السيليكون على هاد الرخامه هذه باش يتفينا داكشي، ان شاء الله يكون زوين. صافي، القضية مزيانه، ها هي نزل دابا كلشي. دابا غادي نسيو ونشوفو كان شي fuite راه تبان لينا. دابا غنطلقوا الماء وغادي نخويو الماء في ال vidange، من بعد نحلو ال siphon نعاودو نقلبو عاوتاني واش داكشي كلشي مزيان ولا لا. اذا دابا مزيان، donc غادي نحاولوا دابا نسونطريو هذا شوية، نشدو العبار ديالو لانه باقي تيتحرك شي. غادي نديرو له السيليكون ديالو باش يزكى ويجي المنظر ديالو بحال هكا. في ديك الحالة اللي تتبغي تشونجيه، mais تتكون تدير السيليكون ال vasque مع الرخامه راه تتكون ساهله، تيكون هذا لاصق مع هذا، تتشد تتحيد هذا وتتحاول تهز من هنايا هاد لافابو وتتهز من الروبيني الرخامه وكلشي، وتتفيريفي واش كاينه ال fuite، واش داكشي كلشي مزيان، واش كاين شي خنق ولا لا. كان كلشي مزيان ما تدير والو، صافي تترجع ديال بلاصتك. المهم هذه خصها ديما تكون تتحرك. هاد جواني غير واحد شوية ديال السيليكون هنايا على حسب l'étanchéité فقط، دير شي حاجة اخرى، دير السيما ولا شي هاد السيليكون. والفكرة ديال بحال هادي اللي درنا راه هي بتكون حتى هي نفسها صافي. ومن بعد غادي نركبو هاد lave-tête حتى هو، هذا ساهل ما عندوش فيه مشكل، لان عنده حتى هو عنده الماء البارد ديالو السخون وال vidange، ساهل ما فيهش شي حاجة معقدة بحال بغيت تركب شي chauffe-eau ولا شي حاجة. donc الفكرة اللي وريتكم انا هي ديال هادو كيفاش تيجيو كاستري وزوينين سواء مع الجليج ولا مع الرخام بحال هكا. الشكل النهائي ديالو هكا تيكون بحال هكذا، ها السخون ديالو والبارد ديالو. وال ال vidange خلاص راه نازل، غادي كلشي مدرق من هنايا. هذا ساهل في التركاب، ما صعيبش بزاف، ساهل ماشي شي حاجه. وتنتمنى هذا الفيديو حتى هو يكون عجبكم ان شاء الله. كيف ما دائما عودتكم قناة مصطفى نت. والسلام عليكم ورحمة الله.